السلام عليكم متتبعات ديالي، كي دايرين؟ لاباس؟ مزيان؟ نتمنى تكونوا مزيانين وباحسن الاحوال. الاخوات ديالي المتتبعات ديالي اللي كيتابعوني في قناتي، جبت لكم واحد الوصفه الاخوات ديالي ديال البرد. رحنا في البروده وعندنا البروده بزاف، الاطفال ديالنا كتشدهم الكحه بزاف. الاخوات ديالي نبداو بسم الله على بركه الله. مكونات اخوات ديالي، رحنا في هذا الفصل هذا اللتشين، ها هو معروف اللتشين الفوائد ديالو. عندي هنا 3 ديال الحبات نتاع اللتشين الاخوات ديالي، ها هما. هاد الوصفه هذه الاخوات ديالي راها مجربه، من بعد ما تقشروه نتوما الاخوات. وعندنا المكون الرئيسي والمكون الثاني، عندنا الثومه اخوات ديالي، حتى هي مزيانه للبرد، حتى هي كتقوي المناعه الاخوات ديالي. عندنا 7 ديال الحبات ديال الفصوص ديال الثوم، ما تقشروهمش، خليوهم بهم بالقشور ديالهم. هانتوما الاخوات ديالي، هاد الوصفه راها زينه بزاف، وهاد الوصفه راها خطيره الاخوات ديالي، وبغيت نشاركها معكم. نتوما بالنسبه للماء غادي نديرو 2 كيسان ديال الماء بالعبار اخوات. عندنا الكاس الاول والكاس الثاني الاخوات ديالي. من بعد غادي نديرو فوق النار مهيله، وغادي نوري لكم الاخوات ديالي، غادي نوري لكم الطريقه الثانيه الاخوات. وهانتوما الاخوات ديالي تخليوه يغلي على نار مهيله، غادي تشوفوا اللون ديالو كيتبدل اخوات ديالي. من بعد غادي نطحنو في المونيميكس. هانتوما الاخوات ديالي من بعد ما طحنتو، هانتوما الاخوات من بعد ما طحنت كتصفيو. لا سيرو خطير هذا الكحه اخوات ديالي، النتيجه مده 3 ايام الاخوات ديالي. هانتوما وغادي نضيفو عليه واحد الملعقه ديال العسل. هانتوما العسل الحر، هادي عندي العسل الحر الاخوات، شوفوا غادي ندير ملعقه كبيره. هانتوما الاخوات ديالي تبارك الله ما شاء الله، واحد الريحه فيه ديال العسل وديال الثومه ونتاع التشين اخوات. سيرو خطير هذا الاخوات ديالي، عطيوه الاطفال ديالكم. هانتوما انا راه عندي الحفيد ديالي فيه الكحه، وراني وجدت له هذه الوصفه هذه، وديجا كنت درتها. نتمنى تجربوا هذه الوصفه هذه، تبارطاجيو لي هذا الفيديو. الله يحفظكم ويطول في عمركم، ونشكركم بزاف على المشاهده الاخوات ديالي. هانتوما شوفوا تبارك الله ما شاء الله. هانتوما 3 ايام من الليل الاخوات، هانتوما 3 ايام من الليل. ديروها في واحد القريعه وديروها في فريجيدان من تبغيو تشربوا. هانتوما وصفه خطيره الاخوات. هانتوما الاخوات ديالي، اي وصفه كنديرها كنشاركها مع المتتبعات ديالي اللي كيتابعوني وكيثيقوا فيا. جبت لكم وصفه سيرو خطير بزاف. وهانتوما الاخوات ديالي جبت لكم وصفه خطيره الاخوات ديالي. جبت لكم واحد السيرو طبيعي، مكونات بساط، التشين والعسل والثومه. انا بغيت نشارك مع هاد الاخوات ديالي اللي كيتابعوني في قناتي وكيثيقوا فيا. كنجيب لكم الوصفات الطبيعيه 100%. هاد الوصفه هذه ممكن ديروها في فريجيدان في واحد القريعه صغيره، ومن تبغيو تشربوا حميو وزيدوا معها شويه ديال العسل، ملعقه صغيره ديال العسل. ونتمنى لكم الشفاء، وبارطاجيو لي هذا الفيديو. شكرا بزاف على خدتكم عليا.
بارك الله فيكم الاخوات المتتبعات ديالي اللي كيتابعوني في قناتي. كنجيب لكم الوصفات الطبيعيه المجربه 100%. وها انتم الاخوات، ما بخلتش عليكم، وصفه عطاتني نتيجه وشاركتها مع الاخوات ديالي المتتبعات ديالي اللي كيتابعوني في قناه فاتي. فضلا ليس امرا، بارطاجيو لي هذا الفيديو، الله يحفظكم الله يطول لي في عمركم. لحقاش راه كاين البز مريض بزاف بالكحه، وراها ماشي مره الاخوات، ماشي مره الاخوات ديالي فيها العسل والتشين والثومه. اخوات ديالي نشكركم بزاف على المشاهده ديالكم، نشكركم بزاف على الثقه ديالكم فيا اللي كتثقوا فيا وكتتبعوني. الله يخطيكم عليا. الى فيديو قادم ان شاء الله، وصفه جديده ان شاء الله غادي نجيبها لكم ديال البرد حتى هي. السلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته. الى فيديو قادم ان شاء الله. وهانتم الاخوات ديالي ديروا في القريعه واحتفظوا به المده 3 ايام. الاخوات ديالي ما تفوتوش 3 ايام في هذه الوصفه هذه باش تعطي نتيجه. هانتم الاخوات سهله وما فيها ما فيهاش كاع الريحه ديال الثومه، وحلوه. ما فيهاش الريحه ديال الثومه، فيها الريحه ديال العسل، البنه ديال العسل، عفوا سمحوا لي، فيها البنه ديال العسل والتشين، والريحه ديال الثومه ما فيهاش. وبغيتكم تجربوا هذه الوصفه هذه وتكتبوا لي في واحد التعليق زوين الاخوات ديالي في قناه فاتي. نشكركم بزاف ونشكركم بزاف على المشاهده ديالكم، ونشكركم بزاف على الثقه ديالكم فيا. الله يخطيكم عليا الاخوات ديالي.